السلام عليكم. المهم اليوم في إطار تصحيح امتحانات يعني الامتحانات الوطنية. الوغ حنا في الامتحان الوطني 2008. دابا في البارتي ديال الفيزيك اللي غنبداو بالبارتي تاع نيوكليير، يعني ليكزارسيس عندنا لي ترانسفورماسيون نيوكليير اي لابليكاسيون دون لو دومين ميديكال. حنا يعني غنشوفو بعد واحد التطبيق تاع الميديسين هذيك النيوكليير في الميديسين هذيك نيوكليير او لا الطب النووي. الوغ la médecine est l'un des principaux domaines dans lesquels sont impliquées les nombreuses activités nucléaires. Des substances radioactives sont associées au diagnostic. يعني كاين دي سبستانس راديو اكتيف، دي زيليمون تدير بهم هذاك الدياغنوستيك، بحال مثلا في البيت سكان اولا في هذيك لا سانتيغرافي. البيت سكان تنستعملوا الفليور باغ اكزومبل الفليور 18 اللي هو اولا في هذيك لا سانتيغرافي باغ اكزومبل تنستعملوا تكنيسيوم اولا دياغنوستيك هذيك دياغنوستيك دي مالادي اولا لا ثيرابي، يعني لا راديوثيرابي. المهم كاين راديوثيرابي ميتابوليك باغ اكزومبل اليود 131 elle est utilisée pour les cancers de la thyroïde. Alors parmi les substances utilisées, on trouve le sodium Na24 qui permet d'étudier le flux sanguin dans l'organisme. يعني هاد الفليور هذيك 18 كيمكننا من نشوفوا الفلي sanguin dans l'organisme humain. Alors, première question. Le sodium Na24 est une nucléo radioactive. Sa désintégration conduit à la formation d'un nucléide de magnésium. يعني هاد ال Na24 غادي يديزانتيغرا وغادي يعطيني Mg 24 11 12 بلس واحد الاليمون اللي غنسميه هنا. غادي نحاول نابليكي الوا دو صودي، يعني هنا زيرو وهنا غتكون عندنا هنا غتكون عندنا موانزا. alors première question 1a écrire l'équation de la désintégration du nucléide de sodium Na24 et préciser le type de cette radioactivité. Alors puisque هنا عطانا x 0 moins 1 راه هذه غتكون الكترون يعني المعادله تولي عندنا على هذا الشكل. هي Na24 11 بلس غتعطينا Mg بلس Mg24 11 بلس un électron 0 moins 1. donc puisque كان عندنا ناتج هو الالكترون، donc le type de cette radioactivité est bêta moins. Deuxième question. Dans 1, 2,
نشوفوا pardon A1 نشوفوا la question 1-2 1-2 قال لك calculer lambda la constante de la constante radioactive de cette nucléide, et sachant que la demi de vie de sodium était un demi égal à 15 heures. يعني احنا شنو بغينا lambda. On sait que T1 demi égale ln de 2 sur lambda, donc ln donc lambda égale ln de 2 sur T1 demi. Application numérique, ln de 2 sur T1 demi هي 15. هنا خاصني ندير واحد الاتونسيون، بيسكو هادي بالاور، يعني دونك هادي علقها بالاور موان 1. دونك نجي نحسب يعني ln de 2 sur 15 علقها هي 0.046. وندير هنا اتونسيون اور موان 1. هنا الا بغيت نحولها لسكون موان 1 خاصني هاد لا فالور 0.046 غنقسمها على 3600. 3600 هنا بزاف تيسولوني علاش استاذ ما تضربش في 3600. الله يرضي عليكم، راه الاور عندنا لتحت، الاور موان 1. الاور نتخيلها مثلا عندي هكا 0.046 على اور، ياك هاد الاور هي اللي بغيت نحول، يعني الاور فيها 3600 سكون، يعني الاور اللي كاينه لتحت هنا راه ماشي 0.046 اور، 0.046 اور موان 1. اور موان 1 راه لتحت، داكشي علاش نقسم، يعني غتعطيني هاد لا فالور اللي لقيت هنا غنقسمها على 3600 غتعطيني هي 1.28 في 10 أس ناقص 5 سكون موان 1. المهم كاين شي مرات غادي نحتاج نخدم بها غير بالاور موان 1، وكاين شي مرات غنحتاج نخدم بها بسكون موان 1. انا نوريكم مزيان. المهم سؤال واضح، ما فيه حتى حاجه. 0.25 تما ما عطوش لي شي حاجه. لا سويت دوزيام كاستيون شنو قال لك suite à un accident de circulation, une personne a perdu un volume de sang. Afin de déterminer le volume sanguin perdu, on injecte au patient à l'instant t égale 0 un volume V0 qui est égal 5 millilitres dans solution de sodium 24 de concentration C0 égale 10 à la puissance moins 3 mol moins 1 mol litre moins 1. D'accord. La première question c'est de déterminer Na, la quantité de matière de sodium Na24 restant dans le sang du patient à l'instant T1 égale 3 heures. يعني شوف معايا، نحاول نشيماتيزي لكم هادشي اللي عندنا. واحد البيرسون دار هذيك واحد لاكسيدون، فقد واحد لا كونتيتي ديال الدم، ياك فقد واحد لا كونتيتي ديال الدم. حنا باش حنا لوبجيكتيف عندنا هو نديتيرمينيو هاد الكميه ديال الدم اللي فقد. البروتوكول اللي غادي نديرو، هاد الباسيون غنشدو وغنانجيكتيو لي انجيكسيون تاع
تاع واحد ليليمون راديو اكتيف اللي هو ال ان 24. انجكتي ليه واحد الفوليوم تاع 5 مليلتر و دو كونسونطراسيون سي زيرو ايكال 10 على بيسونس موان 3 ياك. يعني بحال انجكتيت ليه واحد الكونتيتي دو ماتيير ان زيرو، ان زيرو كي تيكال سي زيرو فوا في زيرو. الوغ لا كيسيون اللي مطلوب منا هو نديتيرمينيو ان ان لا كونتيتي دو ماتيير اللي بقات ليه في لو سون، في لو سون ديالو بعد 3 زور. دونك راه تنعرفوا ان ان دو تي ان ان شنو هي ان à l'instant t1 égale à l'instant t1 qui est égal 3 heures égale هي n0 l'exponentielle ناقص لامدا فوا تي t1 اللي تتساوي لنا n0. شحال عندنا n0 هي c0 فوا v0 l'exponentielle ناقص لامدا فوا t1. alors application numérique n1 تتساوي لنا c0 شحال عندنا هي 10 moins 3 fois V0 هي 5 fois 10 puissance moins 3 l'exponentielle ناقص لاندا. شوف معايا الله يرضي عليكم، هنا خصني نرد البال. هنا هاد لاندا الا خديتها هاد لاندا اللي حسبتها بالسكوند موان اوتوماتيكمون خاص هاد تاي نحولها للسكوند. هاد 3 اور خاصني نضربها في 3600 سينو غنخلي هاد لاندا اللي حسبت انا بالاور موان ياك، ونخلي هذه بالاوغ وعاد تمبليفي الاوغ مع الاوغ. اللي خاصني نعرف انه هذا الشيء اللي كاين الفوق خاصو يبقى بدون وحده. ان هذه القضيه خاصني نرد من البال. الوغ المهم باش نسهل عليا انا ناخذها اللي بالاوغ موان، يعني هي ناقص 0.046 في 3. هذا الشيء غادي يعطيني الفالور. راني غادي نحسبها، هي 4.35 في 10 أس ناقص 6 مول. يعني مني انجكتيت لهاد السيد في لاسون تي ايكال 0 سي 0 فوا في 0. باغ اكزومبل جبناه مثلا هذاك لوبيتال وبعد واحد 3 زور علقاو الكميه الماده اللي غتبقى في الجسم ديالو تاع الصوديوم اللي هي 4 اللي هي 4.25 fois 10 à la puissance moins 6 mol. صافي. alors لا جاوبنا على هذا السؤال. قال لك كالكولي لاكتيفيتي ا. شنو تنعرفوا حنا على ا؟ تتساوي هي لامدا فوا ان ا. هاد ا هي لاكتيفيتي على لانستون تي. حتى هذه خاصها تكون يعني عدد نواه لو نور دي بارتيكول عندنا على لانستون تي 1 في هاد لانستون. اللي خاصني نرد البال الله يرضي عليكم، هنا هاد لاندا خاصها ضروري تكون بالسكوند موان 1. لانه علاش؟ لانه هذا الواحد لينيتي ديالها البيكرل. هاد ا لينيتي ديالها البيكرل. شنو البيكرل؟ هو لو نومبر دي زانتيغراسيون باغ سكوند. حتى هذه خاصها تكون باغ سكوند باش تبقى لي هذه لو نومبر ياك. المهم هاد الفكره راه واضحه. يعني هذه ضروري الا كنت هذه اكسبريمي اون بيكرل، بغيت اكسبريمي اون بيكرل يعني نومبر دي زانتيغراسيون باغ سكوند خاصها تكون هذه بالسكوند موان 1. الا كانت هذه نومبر دي زانتيغراسيون باغ مينوت اولا باغ اور اولا باغ اني اولا خاص هذه تكون بنفس المثال. الا كانت هذه نومبر دي زانتيغراسيون باغ مينوت خاصها تكون هذه بالمينوت موان 1. كانت هذه نومبر دي زانتيغراسيون باغ اني هذه خاصها تكون بالاني موان 1. المهم الا كان لك البيكرل خاص تلقاها بالبيكرل. شنو البيكرل؟ ايكيفالون ا لو نومبر دي زانتيغراسيون باغ سكوند. يعني هذه ضروري. المهم غالبا تكون بيكرل، يعني هذه خاصها تكون بالسكوند. مزيان. المهم هذه غير ملاحظات العلاقه. المهم هنا خصني نحسب ان ا. شنو تنعرف انه كميه الماده عند لحظه تي هي شنو هي ان ا sur n a la constante d'Avogadro
دونك ان ا يعني ان ا ايكال هي ان ا فوا ان ا. دونك ا ان اللي غنسميها هي ا الانستون تي تساوي 3 زور، اللي غتساوي لي شحال؟ اللي غتساوي لي هي لامدا في ان ا فوا ان ا. اللي لامدا راح حسبتها، لامدا هي حسبتها اللي قلنا بسكون موزع 1.28 في 10 أس ناقص 5، 1.28 في 10 أس ناقص 5 في ان ا. ان ا هي 4.35 في 10 أس ناقص 6، 4.35 في 10 أس ناقص 6 في ان ا. لا كونستونت دافوغادرو اللي هي 6.2 غتكون معطيه، هي 6.2 في 10 أس 23، 6.02 في 10 أس 23. دونك يعني ا دو تي عند لحظة تي تساوي 3 سكوند، غتساوي لنا آلة حاسبة غنلقى هي 3.35 في 10 أس 13 بيكرال. يعني بيسكو انا كتبت بيكرال خاص تكون ضروري هاد لاندا بالسكوند موانزا. اوكي نكملو. يعني هنا جاوبنا على السؤال، ماشي تا هو ماشي شي حاجه، 0.26 تا هو اصلا ماشي شي حاجه. المهم à l'instant T1 égale 3 heures, l'analyse d'un prise de sang du patient de volume V égale, V égale 2 millilitres indique la présence de N2 égale 2,1 fois 10 à la puissance moins 9 مول. يعني بعد 3 زور جبنا هاد الباسيون مثلا هذاك لوبيتال، خدينا من واحد العينه، خدينا من واحد العينه، العينه الحجم ديالها هو شحال؟ هو 2 مليلتر ياك. مني درنا مني ديناها لابو ودرنا لاناليز اكسيتيرا اكسيتيرا، لقينا هاد العينه انها فيها 2,1 fois 10 à la puissance moins 9 مول. مناش؟ من الصوديوم 24 ياك. مزيان، يعني قال لك اون ديدوير لو فوليوم بيردو دو سون، يعني حنا دابا بغينا نلقاو هاد الفوليوم اللي ضاع لي. اون كونسيدير كو لورغانيزم هومان فيه 5 لتر، يعني انه غادي ناخدو اون كونسيديراسيون بان لورغانيزم هومان يعني جسم الانسان فيه 5 لتر. نسيبوزيو بانه قبل ما يدير لاكسيدون كانت فيه 5 لتر ياك. et que le sodium est uniformément réparti dans le sang. يعني بانه راه تسنينا حنا 3 سوايع باش انه هاد الصوديوم يتوزع بالشكل متعادل في هذاك الجسم كامل. المهم نعاود الفكره اللي بغاو هنايا. الفكره انه هاد السيد جبناه بعد 3 زور، شدينا واحد العينه من الدم ديالو وحسبنا لا كونسونطراسيون وحسبنا الكميه الماده اللي فيها، لقيناها هي شحال؟ لقيناها هي 2.1 في 10 أس ناقص 9. يعني هاد العينه اللي هنا حسبنا كميه الماده فيها لقينا هي 2 في 10 أس ناقص 9. حنا دابا بغينا نحسبوا الكميه ديال الدم اللي فقد. يعني الا بغيت الكميه تاع الدم اللي فقد يكفيني نعرف غير الكميه تاع الدم اللي باقا عنده. يعني هنا هاد الشخص انا اعتبره كواحد الفوليوم ياك، كواحد الفوليوم غنسميه في ار ياك. يعني الفوليوم اللي فيه الدم في ار. شنو هي شي حاجه اللي مشتركه بين هاد التيست، هاد
هاد الانبوب تاع التيست، وهاد سميتو وهاد الشخص اللي فيها الفوليوم، انه الحاجه المشتركه اللي هي انه الكونسونطراسيون اللي كاين هنا راه هو نفس الكونسونطراسيون اللي كاين هنا. متفقين معايا؟ يعني ان سي نسميها سي 1، اسمحوا لي ما عرفتش هاد الخط اللي زاد، ان السي 1 اللي كاينه اللي كاينه في هذا الانبوب هي نفس لا كونسونطراسيون اللي كاينه في الشخص. متفقين معايا ان الكونسونطراسيون اللي كاين في هذا الانبوب راه هو نفس الكونسونطراسيون اللي كاين في هذا الشخص، لانه هذا لان خدينا مباشره وعبرنا ما خففناه من حتى حاجه. الوغ يعني اش ممكن نكتب؟ ممكن نكتب ان السي ا شنو هي؟ الكونسونطراسيون اللي كاين في ذاك الانبوب هي كميه الماده اللي كاينه في الانبوب اللي هي N2 على في اش سموها N2 sur V2 اللي عاد تساوي ليا اكزاكتومون هي كمية الشخص، كمية الدم اللي كاينه في الشخص غنسميها في ار، ياك في ريست على لا غنسميها سمحوا لي هنا هي ان ان اللي هي كمية المادة، كمية المادة الصوديوم بعد 3 سوايع سور في ان غنسميها في ريست. ياك هنا لوبجيكتيف ديالي نحدد هاد في ار، في ار غتساوي لي هاد في ار غنطلع الفوق، دونك غتولي هي ان ا سور ان دو فوا ان دو فوا هاد في غطلع الفوق في دو. متبين معايا؟ دابا نعاود، دابا قلنا بانه هاد الانبوب اللي فيه 2 مليلتر الكونسونطراسيون تاع الصوديوم اللي فيه راه هي نفس الكونسونطراسيون اللي كاينه في هاد الشخص وسطو اللي كاينه فيه، اللي الحجم تاعو في ار. يعني انا الا بغيت يعني الكونسونطراسيون تاع هذا يساوي الكونسونطراسيون هو كميه الماده اللي كاين هنا تتساوي ليا كميه الماده اللي كاين هنا على الحجم تتساوي ليا كميه الماده اللي كاين هنا على الحجم. صافي واضحه. دونك انا لقيت في ار، انا بغيت في بيردو، تنعرف ان لو فوليوم توتال اللي كاينه اللي نورمالمون خاصها تكون هي 5 مليلتر، تتساوي هي الفوليوم اللي بيردا زائد الفوليوم اللي بقى. يعني الفوليوم اللي ضيع، هذا الفوليوم اللي ضيع في لاكسيدون على زائد الفوليوم اللي بقى عنده اللي جاب معاه لوبيتال. دونك انا لوبجيكتيف ديالي شنو بغيت نحدد؟ بغيت نحدد الفوليوم بيردو. الفوليوم بيردو هو شحال؟ هو الفوليوم توتال موا الفوليوم اللي متبقي في غاست. دونك في بي تتساوي هي الفوليوم توتال موا الفوليوم غاست اللي هو N1 sur N2 فوا في 2 اللي تتساوي ليا هي 5 في توتال 5 ناقص N1 جو كخوا هي حسبناها هي 4.35 في 10 ناقص 6 4.35 في 10 أس ناقص 6 على N2 هي ديك الكمية اللي لقيت في داك الأنبوب دو تيست اللي هي شحال؟ اللي هي 2.1 في 10 أس ناقص 9 2.1 في 10 أس ناقص 9 فوا في2 اللي هي هاد في2 ياك اللي هو الحجم اللي خديت هو شحال؟ اللي هو 2 مليلتر 2 فوا 10 على بيسونس موان 3. إلا درت ابليكاسيون نيميريك غادي نلقى 0.875 لتر ياك. يعني الفوليوم اللي بيرد هاد السيد اللي خاصني نعوضو ليه تاع الدم اللي بيردا اللي هو الحجم اللي ضيع ملي دار لاكسيدون خاصنا نعوضوه. وشحال هو؟ هو 0.875
8,571 لتر، هي تتساوي نكتبها 805.7 مليلتر. المهم هذه باغ من لي زابليكاسيون ديال الراديو اكتيفيتي في الميديسين، وكاين دي زابليكاسيون اخرين، كاين دي زابليكاسيون بزاف. المهم نتمنى هادشي يكون واضح. اللي ما فهمش حاجه يخلي لي كومونتير. شكرا، يا بيانتو.